رد بالك تحتفل بالمولد النبوي. نفس اللقطات نتاع ال réveillon. وخاصة بالطريقة هذه. الناس ما بقاتش فيها النية، راح تولي في الحرب. السلام عليكم، l'équipe، معكم الزاكس، فيديو جديدة. l'équipe، النهار الثاني على التوالي اللي نصور صباح ربي. والله 10 و20 وراني راقد، 3 الصباح، راني ديخان، راني سكران، راني focus focus caméra focus. في الفيديو هذا راح نحكي على موضوع بزاف حساس، مركزوا معايا وحلوا ودنيكم. قبل ما نبدا هذا الفيديو كالعادة l'équipe، ما تنسوش تهبطوا تحت ديروا subscribe. ما بقاش نلاقوا 20,000، رانا واقيلا بعاد واحد 100 abonnés ولا عبسة. دير abonner نلاقوا 20,000 مشترك، ندير لكم زرده قادر حتى كنت تصلح لي ندير لكم giveaway، ياك فاهم؟ كيما قلت لكم l'équipe، ما تنساوش ال like و subscribe، تخليوا لي رايكم تحت في ال commentaire، surtout رايكم l'équipe، راني نقرا كامل les commentaires وراني répondre عليهم كامل. ما خليو لي commentaire شباب تحت. ما نطولش عليكم l'équipe، تابعوا معايا الفيديو. كنت قاعد في ال Discord l'équipe، شياخ طب عيط لي رينكس، قال لي راهي مخلطه في التيك توك، و est-ce que المولد النبوي بدعة ولا لا لا، واللي ما على باليش انا واش راهو يجهز لي حرب وما نعرف شنو. اوه ما فيها فيديو، ما فيها فيديو غادي oui. بالمناسبة هذه حبيت ن profiter وندير الفيديو هذه وين نحكي فيها على المولد النبوي في الجزائر وخاصة التحضيرات. محارق ومرحبا بكم، ارواحوا، والمولود كاين والمحارق كاين و parce que واش راني نشوف vraiment تحضيرات بكري، بالك مزاد فيهم النية، بالك كانوا يديروا طمينة ويتنافسوا شكون يدير meilleure طمينة. oui. واللي يخرج يدور مع وليدو، بالك يشريو له غير معاك فاهم ولا signal. دوكا تبدل بزاف اخاوتي، ولا اغلبهم كيفاه ما بقاتش النية تاع بكري، زعما يحضر باش يحضرك فاهم. دوكا يحضروا ويصوروا ويشوفوا شكون اللي يخرج عشا مليح وشكون اللي يدير خرجه مليحة ولا ما يلبيش انا كيفاه. و les jeunes ما نهضرش، Game of Thrones l'équipe، واش راني نشوف Star Wars على ارض الواقع. نبدا لكم من اللي يبيع يا خاوتي، هذو المدافع هذا ما على باليش انا، ال signal الكبير، ال fusil، بومبا، وحده يقول لها الشيطانه، وحده ما بالي جابونيه. هذوهم يجهزوا الحرب ولا وشنو؟ like seriously، شوفوا معايا الفيديو. فيديو دوخني l'équipe، دخت مرة دخت l'équipe، كيفاش راهم يتراشقوا سواء من ال attaqueur ولا défenseur، اي في زوج موجدين لها زعما شغل نهار المولد حرب باش يخموا. تعرف شنو صراع بين كارطيات كيما يقولوها هما حومات، صراع équipe جايبه طب على باليش انا الصواريخ وهذاك، و équipe جايبه صواريخ ومغلفين رواحهم، ومنا تلقى صادم لك شغل هاري بوتر، Expecto Patronum على بالك. Expecto Patronum! والمشكلة الكبيرة l'équipe c'est que سبيطارات، عباك سبيطارات نهار المولد كيفاش يصرى اكثر من تاع نهار العيد، اللي مفلقى عينه واللي طارت ذراعه واللي طرقت يده واللي oui. والله غير من ذاك تحير. واحد خطره عيط لي صاحبي، واش قال لي؟ اجري راهي خلاتهم ضربونا بال signal الدار ولا ما بينش اسمه هذاك فيه ضربوك في انا ما كنتش على بالي اصلا شنو صاري. هما مثلا واش كانوا يديروا؟ كانوا يتراشقوا بالالعاب النارية. هيا ما نعرف واحد هز يده ولا عفسه كيما هكذا، دخلت الدار طردقت لهم في الدار ولا في ال balcon ولا عفسه كيما هكذا. هي الحمد لله سلامتهم ما صرا والو. صح imaginez كان طفل صغير يطل، كان ما على باليش انا مرات طل شيخ. oui. راح ينضروه، راح تولي في الضر. هذا ما بقاش احتفال بالمولد النبوي، هذا تجهيز الى حرب. هي صراحة باش نكونوا في الصورة، الاحتفال بالمولد النبوي الشريف راه بدعة. يقول لك كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلاله وكل ضلاله في النار، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ما احتفلش بالمولد تاعو، وهذا راه مذكورة في صحيح البخاري ومسلم: من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. هذا دليل على ادخال حوايج جدد في الدين تاعنا، حاجة ما كانش في السنة وما كانش في القران راهي بدعة، واللي تديرها بنيه صالحه راهي بدعة. طاهر القلب نقي ذاكر لله. لكن كي نوليو المجتمع الجزائري كانت كاينه واحد النية الحسنة، بالك اغلبهم بكري ما كانش على بالهم باللي المولد النبوي الشريف راه بدعة. تما راح نهضروا دوكا بحسن النية. بكري كانوا يتسابقوا شكون يدير طمينه مليحة وننسى شكون يطيب عشاء مليح، والولاد صغار يديروا لهم حلقة ويديروا لهم القران يعلموهم الاحاديث سيره الرسول، surtout في la télé تلقى غير فيلم الرسالة يمشي. دوكا لا لا، من جهة les femmes يعاد يديروا زغاريت. what the fuck، تزغرت في المولد النبوي، what the fuck، يجريو يفرقوا في الحلوة شغل هالوين، ما بقاش مولد نبوي. كاين واحد التقليد هكذا في بعض العائلات يتلموا ويغنيوا مع بعضهم ويجيبوا العود وهذاك. الله اي ماما. كنت تولي للدين زعما كون نولي نطبقوا على اصوله، زعما صح الدين الاسلامي، واحد ما هو يطبق في الاسلام على اصوله، تدخلوا بزاف حوايج جدد في الدين، القيطاره والمزامير وما لبيوش كيما المزامير يقولوا مزامير شيطان. oui. mais الحاجة اللي حبيت نزير عليها في الفيديو هذه هي l'équipe، واللي هي المفرقعات. المفرقعات بكري كانت بال signal، ولا صغار يلعبوا بال signal زغبه هكذا، قاعد بالمفرقعات قلت لكم المدافع البارود. oui. Game of Thrones وما داروش كيما هكا على بالك، تكون راقد ما يخليوك ترقد، تكون نايض ما يخليوك ترتاح. طف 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 طف. الفيديو هذا اذا وصل بعض الناس، وخاصة الناس هذه اللي تدير في المفرقعات وهذا، كاين في الديار اللي راه مريض، كاين اللي عنده بنته مريضه، كاين اللي راسو يوجعو، كاين اللي عجوز كبيرة تحوس ترقد. essayez وتخدموا مخاكم. نتمنى هذا الفيديو توصل لكم هكذا وتفيقوا، واذا احتفلوا ان شاء الله تقعد حاجة خفيفة برك، ما يروحوش المفرقعات والتمسخير هذاك. وهي malgré رايحة رايحه، وكم شفتوا اصلا المولوديه نهار احتفلوا بالعام ال 103، الله اعلم، normalement تاع تاسيس مولوديه الجزائر. شفتوا السما كيفاه كانت حمراء بالمفرقعات وما على باليش انا وشنهي. تما l'équipe ان شاء الله ما تصراش حاجة كيما هذيك في المولد النبوي الشريف، parce que vraiment danger. هي مبروك على المولوديه، ولكن انا نهضر بطريقة شغل وين راني خايف على الاولاد صغار، خاصة الاولاد صغار. تمام، تاخذوهاش موضوع شخصي ولا خذوها من باب النصيحة. وثاني حبيت نقول لكم l'équipe كنت سقسيتكم déjà في la chaîne يوتيوب، حطيت لكم post وقلت لكم فيه est-ce que نحط لكم فيديو على المولد النبوي الشريف ولا لا. لا كنتوا كامل positif وكامل تشجعوا كامل، يعطيكم الصحة بزاف على l'équipe وكملوا فيها. وان شاء الله كون يطيح علينا sponsor في la chaîne يوتيوب نريق لكم giveaway خاطر، وراني شافي على كامل العباد اللي commenté، وراني répondre على كامل les commentaires. Merci بزاف على l'équipe. ولينا نعلقوا اذهاننا بماذا؟ اذهاننا باننا نفرح بالرسول عليه الصلاة والسلام بالمحارق وال fumigène والتبذير، بهذو الاصوات اللي كنتم تسمعوا فيها هذه. هذا هو الصوت الذي نحن الان نفرح به. نفس اللقطات نتاع ال réveillon نفسها. روح في ال réveillon شوفوا واش يديروا، تلقى هكذا، تلقى واحد الناس واحد الوجوه والعياذ بالله يبيعوا والناس تشري الكانيطات نتاع الخمر، المواعيد، الفساد، السهرات وكلش. كيما راك تشوف دركا الناس، شوف برا كثير من الناس رايحين يسهروا، عبارة عن سهرات ومطاعم وخروج وفسحه وغير ذلك. هذه ولا يصلوا، والله ما يصلوا، والله ما يركعوا لربي سبحانه وتعالى، ما يركعوش لله. اللي تبين بين اعمالك، بين اعمالك. روح بيت الله تبارك وتعالى، اذكره عليه الصلاة والسلام، اذكر الله تبارك وتعالى، تحييه، تحيي سيرته، تحيي سنته، تحيي القرآن الكريم، تحيي كلام. ايوا وان شاء الله ما تقومش حروب برا هكذا، حروب داميه ولا Game of Thrones ولا ما باليش انايا. نتمنى الفيديو دي تكون نصحتكم. ما تنساوش l'équipe، ما بقاش الا 20,000 مشترك، تهبطوا تحت ديروا subscribe، خليوا لي like ورايكم تحت في ال commentaire، surtout الانستغرام تاعي l'équipe، هاي نوصلوا 1000 abonnés راه تحت في ال description. هذه هي l'équipe، كان معكم الزاكس، تهلاو في رواحكم، السلام عليكم.